مع اوروبا العلاقات موجودة وتزيد تتقوى. ما تجيش اليوم يعني تدخلني في اطار ضيق، تاشيرة ما تاشيرة، علاقات اخرى. نمشي لروسيا، نمشي ونمشي للصين كذلك.